في البداية كده لازم نعرف إن البيت مراية لحالتك النفسية. أغلب البيوت المتعبة مش مشكلتها بس في الفوضى، مشكلتها في ضغط داخلي متراكم. لما بتبقي مكبوتة البيت بيتكركب، ولما بتبقي مش عارفة تقولي لأ البيت بيشيل فوق طاقته، ولما تحاولي ترضي الكل البيت بيبقى مسؤوليتك لوحدك. البيت بيعكس حدودك وتعبك وإحساسك بنفسك. وهنا في سؤال مهم، هو بيتك متعب ولا انت اللي مستنزفة؟ خلينا نبدأ بسؤال بسيط بس صريح، ليه أول ما بتدخلي بيتك بتحسي إنك تعبانة أكتر؟ ليه بدل ما البيت يكون مكان أمان بيبقى مكان استنزاف؟ البيت مش بس 4 حيطان، البيت نظام وحدود وأدوار ومشاعر متراكمة، ولو الحاجات دي متلخبطة البيت بيتحول من حضن لعبء. الفيديو ده مش بس عن التنظيف ولا على إنك مش شاطرة، الفيديو ده عن أسباب خفية بتخلي البيت يسحب منك قوتك وقدرتك كل يوم، وإزاي ترجعي تمسكي زمام أمور يومك واحدة واحدة. والسؤال ده هيخلينا نسأل سؤال تاني، ليه التنظيف مش بيكمل للآخر؟ في بيوت بتتنظف كل يوم وبرضه مكركبة. طب ليه؟ لأنه مفيش نظام ثابت، كل حاجة ملهاش مكان واضح، كل فرد بيستخدم ومش بيرجع اللي استخدمه مكانه، وانتي بتشتغلي لوحدك. التنظيف من غير نظام بيساوي شغل بيضيع ووقت ومجهود على الفاضي. الراحة مش في المجهود، الراحة في التنظيم الذكي اللي لازم تحافظي عليه. وسبب من الأسباب اللي بتؤدي للفوضى هي غياب الحدود جوه البيت. واحدة من أخطر أسباب تعب البيت إنك مش حاطة حدود، كل حد سايب حاجته، كل حد مستنيك انت اللي تشيلي، كل حد شايفك المسؤولة الوحيدة عن كل حاجة في البيت، ومع الوقت بتتعبي وبتزهقي وبتكرهي البيت من غير ما تحسي. والسبب في كل ده إن البيت مفيهوش حدود، بيت بيستنزف صاحبته بس. الحدود مش قسوة، الحدود احترام لنفسك واحترام الموجودين معاكي في البيت ليكي ولنفسهم وللحاجة اللي هم بيستخدموها. كتير من الستات عايشة فكرة أنا لو ما عملتش محدش هيعمل، والنتيجة ضغط عليها لوحدها وغضب مكتوم وإحساس بالظلم. البيت لازم يبقى مسؤولية مشتركة، حتى لو المشاركة بسيطة بس هتفرق معاكي، حتى لو كانت بالتدريج. التغيير مش هيحصل بين يوم وليلة زي ما قلنا في الفيديو اللي فات، بس هيبدأ أول ما تطلبي وتستحملي مرحلة اللخبطة اللي بتبقى في الأول. علشان كده في نقطة مهمة جدا لازم تفهميها كويس قوي، إن إدارة الوقت مش مجهود زيادة انت بتقومي بيه. مشكلتك مش إن وقتك قليل، مشكلتك إن وقتك بيتسحب منك في مهام بلا نهاية، وفي تكرار نفس الشغل كل يوم من غير فايدة وغياب الأولويات اللي عندك. طب الحل إيه؟ الحل إن احنا زي ما قلنا هنعمل مهام يومية بسيطة كل يوم، أحسن ما نخليها تتراكم علينا وتاخد مننا وقت ومجهود كبير جدا. وكمان نعمل روتين مرن مش صارم، روتين يناسب يومنا والمهام اللي بنقومها، لأنه طبعا كل يوم بيبقى فيه مهام مختلفة عن اليوم اللي قبله. وهنقسم كمان المجهود ومش هنستنزف نفسنا على الفاضي. وهنا لازم تسألي نفسك سؤال، ايه اللي لازم يتعمل وايه اللي ممكن يستنى؟ البيت اللي فيه زعل متراكم وشكاوي كتيرة وصمت واحساس بالقهر بيت متعب حتى لو نضيف. حاجات بسيطة ممكن تغير كل ده، انك تهوي بيتك وانك ترتبي كل مكان بنظام، وصوت القرآن يبقى مالي بيتك هيديله راحة وسكينة وهدوء، وركن صغير يكون مخصوص ليكي ترتبي فيه أولوياتك وتشوفي يومك هيمشي ازاي من ناحية التنظيف والترتيب وعمل الأكل والنزول للسوق. ولو عندك أولاد كل ده بالترتيب والتنظيم هيبقى أسهل عليكي من لما تصحي كل يوم الصبح مشتتة ومش عارفة هتبدأي منين ولا هتعملي ايه. الراحة النفسية اللي هتوصلي لها بعد كل ده مش رفاهية، دي أساس البيت الصحي. طيب هنا هنعمل مع بعض خطة التغيير الواقعية اللي هتساعدنا كتير قوي وتخلينا نكون عمليين. رقم 1 ودي أهم حاجة، توقفي جلد الذات. لو في يوم قصرتي ولا ما قدرتيش تقومي بالمهام اللي انت عايزاها على أكمل وجه، ما تفضليش تلومي نفسك وتقولي لأ ما ينفعش، بس في نفس الوقت ما توقفيش وتقولي خلاص أنا مش هقدر أكمل. اللي وقع منك مش مشكلة، ممكن نعوضه تاني يوم، ممكن نقسمه على مراحل، ممكن نقلل عدد المهام لو شفناها انها كتير علينا، لكن ما نوقفش. انت مش مقصرة، انت بس محتاجة نظام وترتيب أولويات. رقم 2، اختاري نقطة بداية تبدأي منها كل يوم. يعني مثلا أول مكان لو ضيف جالك بيشوفه هو الأولى بالترتيب والتنظيم وإنه يكون نظيف.
وبعد كده تاني مكان هيكون المطبخ، لأنه هو اللي بتقفي فيه أغلب الوقت، ولما يكون منظم ومرتب هتحسي براحة نفسية كبيرة جدا. وتالت مكان هو الحمام، لأنه المكان اللي دايما كل أفراد الأسرة بيترددوا عليه، وكمان لو في ضيف جه على فجأة ممكن يطلب إن هو يخش الحمام، فترتيب التلات أماكن دول هيحسسك إنك مسيطرة على جزء كبير من بيتك. أما أوضة الأطفال فدي تبقى مسؤوليتهم هم إنهم يرتبوها أول ما يصحوا من النوم ويرجعوا كل حاجة في مكانها. وأوضة نومك دي احنا متفقين انك اول ما هتفتحي عينك قبل ما تروحي تغسلي وشك هتروقي سريرك، وبعد كده تروحي تغسلي وشك وتتوضي، او لو هتصلي او هتعملي اي حاجة، ولو في اي حاجة تانية بسيطة عايزة تترتب بعد كده مش هتاخد معاكي وقت. رقم 3 زي ما قلنا هي ان احنا نشارك بعض في البيت ونخفف على بعض الحمل شوية، انك تثبتي على الحاجة البسيطة. الاستمرارية اهم من المثالية. رقم 5 افتكري الهدف دايما كل ما تحبطي او كل ما تقع منك حاجة، مش انه بيتك يكون مثالي لكن يكون مريح وتحس انك مش مقصرة فيه. وفي النهاية عايزة أقولك إن بيتك مش عدوك وعمره ما كان عدوك. طيب دلوقتي تعالي نعمل مع بعض اختبار الاستنزاف اليومي، اعرفي بالظبط ايه اللي بيسرق طاقتك في بيتك. خلينا نوقف لحظة ونبقى صادقين مع نفسنا، مش كل بيت متعب علشان كبير، ولا عشان إمكانياته قليلة، ولا عشان عدد اللي عايشين فيه كتير. في بيوت صغيرة وبتستنزف، وفي بيوت بسيطة وبتريح. الفرق في ايه اللي بيستهلك طاقتك كل يوم من غير ما تاخدي بالك. والخطوة الأولى هنعمل خريطة الاستنزاف. هتعملي تمرين بسيط جدا بس مفعوله قوي. خلي بالك من أول 30 دقيقة بعد ما تصحي وآخر 30 دقيقة قبل النوم، واسألي نفسك ايه أكتر حاجة بتخليني أتوتر، وايه أكتر حاجة بعملها وأنا متضايقة، وفي ايه بيتكرر كل يوم وبيرهقني. أمثلة زي المطبخ مثلا متكركب كل يوم الصبح، أو زي هدوم مرمية ومفيش مكان ثابت، أو زي طلبات بتظهر فجأة وبدون ترتيب، أو إحساس إنك بتجري طول اليوم من غير فايدة. دي اسمها نقاط الاستنزاف الثابتة. طيب الخطوة التانية إنك تحددي العدو الحقيقي. مهم جدا نفهم المشكلة، مش البيت كله المشكلة، غالبا في 3 حاجات أو 4 بس هم اللي مشكلة. اختاري حاجة بتستنزف طاقتك نفسيا كل يوم، وحاجة بتستنزف وقتك، وحاجة بتستنزف مجهودك. الباقي كله عبارة عن ضوضاء، والضوضاء بتختفي لما الأساس بيتظبط. الخطوة الثالثة حل عملي وفوري. لكل حاجة من ال3 اعملي الآتي: قلليها، مش لازم تختفي بس تقل شوية، وغيري شكلها، بدل ما تعمليها مرة واحدة جزئيها، وشاركي حد فيها حتى لو المشاركة دي مش مثالية أو مش هتأدي الغرض الكامل، ولكن مش هتبقى كلها عليكي لوحدك. مثال: لو المطبخ هو المشكلة فهنعمل ايه؟ هنغسل المواعين بعد كل وجبة، وهنحاول نقلل الأدوات اللي بنستخدمها واحنا بنجهز الحاجة، ونحط قاعدة ثابتة إن الحاجة اللي هنستخدمها هنغسلها وهنرجعها مكانها فورا. الخطوة الرابعة قاعدة 15 دقيقة، كل يوم 15 دقيقة بس، مش أكتر ومش أقل. تشتغلي على نقطة الاستنزاف الأساسية وبس، مش مسموح جلد ذات ومش مسموح مقارنة ولا ضغط. الاستمرارية الصغيرة هتساوي راحة كبيرة. وبعد ما عرفنا دلوقتي إن بيتك مش متعب وعشوائي، وإنه في نقاط معينة هي اللي بتسحب طاقتك، نقدر دلوقتي نبدأ نرتب ونغير وإحنا فاهمين إحنا بنعمل إيه وبنعمله ليه. بيتك بيناديكي، وبيتك بيكون محتاج لراحة زيك بالظبط. لما ترتاحي البيت هيهدى. ابدأي مش عشان حد، ابدأي علشان نفسك انتي. ولو حابة اكتبي لي في التعليقات اكتر حاجة في بيتك حاسة انها بتستنزفك، ونحاول نوضع لها حلول مع بعض. وبكده خلص الفيديو بتاع النهاردة، بس زي ما احنا متعودين كلامنا مع بعض عمره ما هيخلص. استنوني في فيديو جديد قريب جدا. استودعكم عناية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.